الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. نعمة جليل الله، بركة حليل الله، شفعتي يا رسول الله. إسلام دولات، نصيب جنات، حان البركات، ينر عافيات، يدرنر صحة وسلامات. آمين. يا Rabbi, bu birliğimizi ve bu dirliğimizi bozma bizlerini ya Rabbi. Amin. Dualarımızın kabulü için, Allah rızası için. Lillahi Teala el-Fatiha. Ve beş tane.